السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا. لندن حجامة and cupping، c'est une clinique professionnelle. خاوتنا، اليوم عندنا ضيف هذايا رابح، هذا c'est un physiothérapeute professionnel، ما شاء الله. On a fait les mêmes études، هو les études تاعو plus supérieures عليا. راهو في كيما نقول لك في ال domaine، ça fait des années des années، ما شاء الله. Je suis fier اللي راهو معنا في la clinique هنايا. Il nous donne des plus، راهو يمدنا في ال plus. Les études اللي درتهم انايا راني كيما نقول لك مازالني نجري، مازالني نتعلم، بصح هذا راني نرفد من عنده بزاف. خاوتنا، اليوم patient تاعنا، باش نفهموكم en gros، الناس كاين بزاف مع l'âge اللي عندنا تاع 30 ans، 40 ans، 50 ans، 60 ans، 70 ans، رانا بزاف بزاف نسوفريو مع ال lower back. ال lower back هنايا تحب يقول le dos. Le dos هنايا بزاف يسوفريو. اولها كي نوضو مع الصباح، كاين 20 20 25 minutes، une demi-heure باش ينجم ينوض، على خاطرش هنا راهو كامل bloqué bloqué. ثانيا كاين اللي مسكين ما ينجمش يتمشى، يقول لك بلي عندي عرق الناسا، which is en anglais the sciatica nerve، يضربوا منا يحبط له حتى لتحت، يبدا ينمل هنا، راهو كيما نقول catastrophe كبيرة. ثالثا كاين slip disc، كاين اللي la colonne vertébrale نعرفوا كامل فيها 33 arbres، ما دوك الاخرين هذوك التحتانيين تاع les en bas، L4 L5 L6، هذوك وحده منهم يكون liquide خرج ولا par exemple un disque يكون دنا يدير لكم المشاكل. مالاتيك اليوم واش نديرو لكم؟ Quelques exercices malgré راكم في الدار باش تعرفوا est-ce que le problème هذا هو le problème تاعكم. واش ديروا؟ ترقدوا ال patient تاعكم، ترقدوه directement وديمونديوه، il va faire quelques exercices. Le premier exercice qu'il faut le faire، لازم يطلع هذا الرجل un niveau de 60 degrés وهذه يا رجل un niveau de 60 degrés، ولا طلعهم في زوج. حب يقول هذا ال lower back تاعو مع ال glutéens هنايا، les muscles اللي حاكم له هذا كاع، حب يقول راهو bien. بصح لو كان par exemple y a un déséquilibre، هذا il est plus fort ولا هذا il est moins fort، حب يقول هنايا soit كاين pression راهي معمره ومزبوطه وراهي intense، وبالك une autre pression بالك راهي مخلوفه ما يخليش هذا يخدم. Donc هذاك حنا نطلعو. Tonton خويا رابح، واش تزيد كلمة ولا زوج على ال statement اللي درتهم؟ You covered everything، الحمد لله، قلت كلش très très bien bien expliqué et tout. Donc راح نبداو شي les tests ونوري لكم ان شاء الله كيفاش تيستيو اللي عنده lower back. واسمح لي شاكر، les tests حب يقول يعني كيما نقولوا واحد policier راح يحوس على سراق، عنده بزاف، حكم بزاف عباد، يبدا يليميني حتى وين يلقى السراق هو. Donc حنا واش نديرو في les tests؟ نليمينيو maximum les muscles اللي يطلعوا الرجل، نديروهم وحدهم، واللي يوجعوا مالاتيك نتم نعطيوه ان شاء الله. هذا هو مالات كيما قالت لكم خويا رابح. على بالكم بلي le corps humain il a plus entre le 640 et 850 muscles. هاد les muscles هذيك لازم تفهموها en gros. واش حاب يقول les muscles؟ Un muscle لازم يتربط مع العظم، مع الهيكل العظمي. العظم هذاك، العظم هذاك واش لازم له؟ لازم له un tendon. Un tendon تما يلصق في ال muscle، وهذاك ال tendon يلصق في العظم pour faire un mariage. ومن بعد هاتيك عندك العظم لازم يلصق مع العظم. هذا واش لازم له؟ لازم des ligaments. Les ligaments لازم مع ال fibers هذوك، les tissus fibers يتلصقوا باش يلصق العظم مع العظم. Donc حنايا ماناش نهضروا على ال tendon، ماناش نهضروا على ال fibers، نهضروا على les muscles. هاد les muscles هذايا كيفاش راهو يصحاح بالخدمه، كيفاش راهو weak كيما نقول لك ماشي بالخدمه. كاين بزاف اللي يريح des heures et des heures، كي يجي ينوض le muscle تاعو مربي هذيك la forme، وكاين بزاف par exemple اللي toujours راقد يتربى فيها. حنا دوكا هذيك les exercices qu'on va faire، كيما راكم رابح، on va éliminer les muscles ما نسحقوهمش، نروحو غير la base. La base تاع اليوم، la leçon تاع اليوم، le test تاع اليوم، c'est lower back، ال pain lower back. حب يقول كي يكون بزاف l'intensité هنايا، هذا هو ال back. حنا واش نقولوا دوكا خونا tonton خويا خالد؟ حنا واش نقولوا لك؟ طلع، شوف هذا الرجل على 60 degrés، شوف كي يطلع، شوفوا كيفاش طلع حتى 60 degrés، ما شاء الله. تسمى هنايا راهو عندنا ال glute نتاعو راهو super bien. حبت هذه، طلعت، شوف هذه، شوف هذه وين حبست. Est-ce que ça fait mal؟ Mal يا. توجع هنا؟ توجع. هنا راهي توجع. كاين la différence، وحده طلعت فوق وحده. حب يقول هنايا ال glute تاعو عندك 3 parties، عندك le maximus، minimus، وعندك le center. حب يقول هنايا راهو weak ولا راهو intense. رابح، الخدمة تاعو كيفاش؟ Bon، هنايا نقدروا دوكا تيك نتريتيو جوج حاجات، فاهم؟ Donc عنده كاش يعيطوا له ال lombaire تاعو ولا L 4 L 5. هاد ال area هادية هنا y a un blocage، راك فاهم؟ C'est parce que ال muscle خدم خدمته، فاهم؟ طلع شوية رجل ولكن حبس. Un certain niveau. Certain niveau. Donc c'est plus les articulations تاع la colonne vertébrale في ال lombaire هنايا. فهمت؟ Donc هنايا donc لازم تسقسيه واش يخدم وكيفاش صراتو كاع، علاه جاه الوجع هذا، وقتاش هو يحس بالوجع. Donc il y a deux choses ثاني هنايا. الا كان vraiment حنا ما نقدروش نقولوا 100% c'est un Bien disque. sûr, on n'est pas des scanners, on n'est pas des MRI. Mais بصح على حساب كيما طلع رجلو le maximum تاعو بعد حس بالوجع، donc il y a un crassage هنا، فاهم؟ في la colonne vertébrale، في ال lombaire تاعو هنا في la colonne vertébrale كاين عفسه يتبلوكي فيه، فاهم؟ Mais بصح حنايا دوك هذيك ما نقدروش نتريتيوها هنايا exactement هاد les articulations، فاهم؟ Donc بهاد les articulations واش يقدر يصرى؟ الا عنده problème de cartilage اللي نعيطوا له حنا الكرزي هذاك اللي بين العظمة والعظمه، الا تنحفالو شوية يكون عنده sciatic nerve. الكيس في العرق اللاصق ويديروا لنا ال liquide هذاك يخرج، وهذاك هو اللي حنا نعيطوا له عرق اللاصق. الوجع يجي من التم، عرق اللاصق ما يمرضش، خشين، هو الخشين كاع في ال corps تاعنا. Donc هذا ال liquide يقيس عرق اللاصق. تسمى ال liquide يقيس العرق اللاصق، العرق اللاصق يديكلونشي، تمد لك des inflammations. يمد des inflammations تاع العرق اللاصق، ومن بعد يمد كما نقولوا حنا des vibrations. Shooting. Des shooting, des shooting، ومن بعد تسحق رجلك تنمل et cetera et cetera، فاهم؟ Donc حنا واش نقدروا نديروا لخونا هنايا؟ C'est que نسولاجيوه. سولاجيوه. راك فاهم؟ باش هذه هي دوكا ديك ضربه جديده، راك فاهم؟ خاطر لو كان تخليها تولي d'autres problèmes، c'est تولي ما تقدرش تمشي، صرا كان blocage. الحمد لله هو يوقف، بصح لو كان ما تريتيهاش صرا كان blocage، تولي راقد شهر، 6 شهور، وبعد تولي لك كل عام، فهمت كيفاش؟ تما هذه كاع يتيك واش لازم تفهموا حاجه، كي يكون عندكم des mal à l'aise ويكون عندكم الوجع، il faut pas حاجة الاولى تروحوا عند طبيب وديمونديوه، par exemple طبيب او توجعنا هنا، يبدا يرهجكم بالدواوات. هذه il faut éviter, il faut éviter. علاش هذاك الدواء اللي حيعطيها لكم عنده plusieurs facteurs اللي ينجم يعطيك لكم d'autres problèmes، ينجم يروح les organes واحد اخرين، au lieu باش يداوي حاجة يهلك لكم حاجه، وما راش راح يداويكم الدواء هذا، الدواء ما يداويش، il va soulager. Jamais الطبيب ما يعطيك، ما كانش دواء كيما نقول لك lower، يعطيك painkillers، which دواء تاع السطر، حنا نعيطوا لهم في الجزائر دواء تاع السطر، ماهوش traitement، راك فاهم؟ هو شو يكذب على مخك، يرلاكسي ال nerf تاع السطر، كيبان لي شغل يكذب عليك ما كاش problème، ومن بعد ال problème هذاك يولي grave بلا انت ما تحس. نهار تحبس دواوات. دواوات تحس. تحس باللي حاجة تحس كبيرة. اكثر، راك فاهم؟ Donc هذه هي. وثاني اللي عنده عرق لاصق، عرق لاصق c'est inflammé, bien sûr inflammation تصرا، الطبيب يعطيك anti-inflammatoire. Anti-inflammatoire on est contre حنايا، la philosophie تاعنا حنا في الخدمة تاعنا c'est on est contre. علاش؟ L'inflammation تصرا naturelle، ال corps حب يداوي روحو، وانت كي ضرب anti-inflammatoire راك تحبس في ال corps واش حب يدير، فاهم؟ Donc l'inflammation هذيك ما تروحش، تحبس وين راهي، بصح غير تحبس anti-inflammatoire تكمل هي، تولي ال corps حب يداوي روحو. ولو كان ما تداويهاش كيما حنا جينا عندنا ال massage و relaxation و les exercices و des mouvements، مع الوقت هذيك تريح هكذاك طول حياتك مبلوكي. مبلوكي. بلا ما تحس بلا ما والو. Donc هذه مالاتك هاوليك واش لازم تفهموا حاجه، حنايا toujours par exemple, surtout حنايا par exemple في les niveaux تاع la médecine وكلش، نبداو نداويو هنا، نبداو نداويو هنا، بصح كي نلحق ال glutée هنا، ال glutée هنايا مع ال maximum ال minimum ال gluteus هذا، واش نديرو؟ On évite, on évite. علاش on évite؟ يقول لك ها ما توشيش هنايا، ما توشيش. Mais non, il faut aller où il y a le mal, il y a le mal. هنا il y a des exercices qu'on a appris وكلش، هذيك les exercices هادو، par exemple هذا هو le mal تاعو. حنا واش نديرو؟ Il faut éliminer la surface اللي راهي توجع فيها بزاف، il faut les éliminer. هنايا تحكمها مليح، ومن بعد برجلو هنا طلع، تبدا تطلقها هكذا 10 secondes، تعاود ترجعها، تعاود ترفد 10 secondes، تعاود ترجعها. تسمى هنا واش راك دير هنايا؟ Tu élimines هذيك l'inflammation اللي راهي هنايا، راهي كما نقول لك مبلوكيا. و il y a plusieurs des exercices، رابح دوك يجوزهم علينا. Il y a les exercices هكذا، كاين les exercices اللي ندوروهم. On va aller doucement, doucement, doucement. خويا رابح، واحدة ولا زوج exercices تاع le gluteus كيما قال لكم خونا رابح، دوك هو il va faire quelques démonstrations هنايا. Vas-y خويا رابح. OK، ان شاء الله كيما قلت لكم، دوك هذيك حنايا الا وجعو هنا، حبيبنا هنا خالد عنده الوجع في ال lombaire تاعو، ما نتريتيوهاش هنايا، donc راح نتريتيو les muscles اللي يرفد ال lombaire، اللي هو les fesses ان شاء الله، فاهم؟ donc حبيبنا هذا خالد عنده شوية les fesses تاعو شوية كيفاش نقولوا حنايا؟ mous mous بزاف، ils sont weak، ils sont pas solides. و les fesses كيما نعرفوا حنا هما اللي يرفدوا الظهر. تما هاد la partie هي اللي ترفد الظهر، بلا هاد la partie الظهر يطيح. تما حب يقول هادو les muscles اللي هنايا ils sont importants. bien sûr. يشد لك مع ال fémur، يشد لك مع ال hamstring، ويشد لك مع ال pelvis، مع ال lombaire وال coccyx. تما c'est une composition كي راهي totale. ان شاء الله. ها donc حنا واش نديرو؟ كيما قلت لك عنده شوية shooting هنايا، شوية numbness، باش حنايا ما نزعفوش le nerf sciatique لازم نروحوا له غير بالعقل، خاطر لو كان تروح direct تصدم، يزيد تنرفي، يزيد يشوتيك، فاهم؟ donc حنا لازم يزيد يتزير ويرجع كيما نقول لك خيفان، يولي خيفان. والله شغل راح يشوك، defensive shock، فاهم؟ donc حنا لازم نبربروه قبل. donc هكذا واش راهو يدير؟ راهو يدير une méthode تاع العجينه. والله. كي اللي راكم تحلوا في العجينة تاعكم تاع البيتزا. تخدم général. باش تخدم غير بالعقل en général. كيما قلنا حنا، شحال من muscle هنا كاين؟ واحد، زوج، ثلاثة عندنا. OK، عندنا ثلاثة، رانا نخدمو général بين ثلاثة. بين ثلاثة، تسمى راهو يديلاتي فيهم pour avoir هذيك la satisfaction تاع هنايا تاع ال coccyx و la colonne vertébrale والعرق اللاصق وال sciatique، ça va dilater بلا ما يخاف. تسمى دوكا même هو راه يطلق روحو هو. bien sûr. même ال patient راه يحس روحو. c'est plus كي يكون ال patient confiance وما توجعوش تمتم ما يزيرش روحو هو. plus يزير روحو plus انت تعيا اولا، وثانيا ما تلحقش. ما تلحقش le muscle. impossible تلحق ال muscle contracté، فاهم؟ donc حنا غير بالعقل برك. donc هذيك هنايا ال muscle راهو mou، راك فاهم؟ العجينة كيما نقولوا حنايا راهي bien، فاهم؟ donc هذيك حنايا نبداو isolation، نبداو نفرقوا الماسيف. يبدا يرمي les muscles à gauche à droite. donc نبدا muscle صغير تاع les fesses. وهذا ال muscle هذايا c'est le maximus تاع gluteus، هذا هو ال maximus جاي فوق كامل. راك فاهم؟ نبداو به غير خاطر هو صغير، راك فاهم؟ وهذا كاع هذا كاع c'est un conseil اللي نمدوه les mamans تاعنا par exemple، les pères تاعنا، ولا بنتك ولا حاجة تديك لل chambre، elle te soulage، على خاطر ديروا لهم هكذا les parents تاعنا يولوا نقصان في الوجاع، على خاطر c'est notre responsabilité. انا اللهم اني بلغت هذا العلم اللي درته وهو العلم اللي دارو، on partage avec vous، on partage كلش. ربح، bien sûr، هذه حاجة سهلة مهله، رقدوهم، ابداو خدموا، juste بربروهم برك، هذا ما كان، بوجيو غير ال muscle هذايا، ومن بعد كي تكملوا من هنايا روحوا les cuisses من اللور، نزيدو مسحوهم بيديكم، ديروا شوية زيت ولا زيدو غير بربروهم هكذايا باش يطلق روحو شويه. و surtout كي قال لكم avec des liquides ولا حاجه، des pommades، نجمو نقولوا des pommades anti-inflammatoires ولا الزيت. non، حاجة اللي تزلق باش ما كيفاش نقولوا، باش ما تحرقش. باش ما تحرقش la peau. حاجة زيت الزيتون، حكموا زيت الزيتون واتكلوا على ربي. هاد la période كامل ما anti-inflammatoire، لا pommade، لا والو. والو. بالزيت الزيتون. ما لا تشوفوا اليوم واش نديروا اليوم، هذا هو واش درنا. la première leçon تاعنا c'est des tests. انا درنا طلع طلع ولا كاين الوجع، حب يقول لي le problème هنا. le deuxième méthode باش نعرفوا، باش نحقوا بلي صح الوجع هنا. خالد، دور تشوف على كرشك، دوك يدور على كرشو. على ظهرو. على ظهرو راهو داك. دوك هذيك le prochain exercice واش نقولوا له؟ دوك هو كي طلع انا نحبط، قد ما نحبط كي رحنا من هذه كانت solide وهذه كانت mou. دوك نشوفوا هذه يريزيستي، automatiquement il va résister، بصح هذه mou، كيفاش نمدو؟ طلع، شوف رجلك هذه خالد، شوف، طلع طلع، ما تخلينيش نحبط، ما تخلينيش نحبط. شوف شوف شحال يابسه، شوف شحال يابسة يابسة يابسه. طلع، شوف هذه، طلع طلع، لا طلع، شوف، طلع، شوف. شفتوا les exercices اللي ديروهم؟ هادو هما les exercices اللي ديروهم. ولو كان تعرفوا بلي لحقتوا هذا ال niveau، حب يقول y a deux possibilités: عندك les fesses وهما c'est le gluteus up and down، وثاني عندكم هنايا. la prochaine واش نديرو ان شاء الله بربي، on va couvrir كامل les problèmes، même par exemple la section abdomen هنايا. هنايا même la section abdomen. La prochaine fois زاد نديرو لكم تاع اللي عنده les problèmes تاع les genoux. La première نزيدو نديرو لكم même اللي عنده les problèmes تاع ال shoulders. تسمى ان شاء الله بربي on va partager كيما نقول لك le niveau واش تعلمنا ensemble. ان شاء الله. واللي عنده مشكل ولا يحب يفهم حاجة ولا ما على بالوش واش كاين، علاش هو يشرب anti-inflammatoire وعلاش راهو يشرب painkillers ومازال يجي، عيطونا خونا شاكر ونجو ان شاء الله نشوفوكم. عيطوا malgré راكم في الجزائر وكلش، عيطوا des conseils، بعثوا des messages ولا حاجه، on peut كيما نقول لك نكليريو ال problème. Bien sûr. On peut. حنا واش نقول كيما قلنا مع الاول شاكر، c'est حنا ماناش هنا باش نداويو، فهم؟ حنا نحبوا نوقفوا الناس فوق رجليهم، خاطر بزاف هنا كيكون في الجزائر كاين الناس تبلوكات ما يقدرش يمشي، سمع الناس 15 يوم ينوض الصباح مبلوكي، سماك فاهم؟ هذه صارت لك ليك انت. Bien sûr, plusieurs fois. بصح باش عطاكيناها؟ غير les massages هكذا. Les massages، exercice، being actif. La piscine، exercice، والمشيه المشيه المشيه المشيه. Si تمشى au moins une heure par jour، une heure par jour. وثاني كي تحطوهم هكذايا au moins نقولوا par exemple حطوا لهم حاجة كيما هذه، حاجة solide كيما هذه. طلع شوف هنا. هذا. هكذا هكذا، حبط شوف على la colonne باش تعاود تولي ovale، هكذا باش تولي ovale. واحد 10 secondes، حبط هكذا 10 secondes، 20 secondes، 30 secondes، نحوها، عاودوا رجعوها، عاودوا رجعوها، عاودوا. وحاجه conseil اللي نعطيها لكم surtout تاع la كي ترقدوا في الليل ما ترقدوش على كرشكم، خاطرش كي ترقدوا على كرشكم la colonne vertébrale تحبط، وكي تحبط كي تنوض مع الصباح لازم لها واحد نص ساعة باش الدم يدخل لها. تما تبدا تنوض مع الصباح هكذا مع رقدوا على ال côté، toujours toujours تفكروا هذه، رقدوا على ال côté وديروا مخده بين رجليكم. ديروا لازم ديروا مخده بين رجليكم باش هادوما les deux رجلين يطلعوا. وكي يطلعوا دوك تشوف هكذا على ال côté، دوك تشوف على ال côté، كي ترقدوا هكذا على ال côté، ترقدوا على ال côté هادية، ديروا مخده هنا. كي ديروا مخده هنا déjà طلعتوا la surface، طلعتوا ال pression اللي تجيكم هنايا تاع lower back، تسمى la pression طلعت. ديروا هكذا pendant نقولوا pendant 2 3 semaines، la circulation de sang تعود تحبط وتطلع super، و les muscles اللي راهم هنايا يتحلوا مع الصباح، vous allez avoir moins mal كي تنوضوا على كي ترقدوا على كرشكم ولا ترقدوا على ظهركم. Ça c'est la meilleure position. خويا رابح، واش تنجم تزيد؟ Bon، واش نقول لكم انا، واحد اللي عنده blocage vraiment تبلوكا و ça veut dire الا عنده blocage حب يقول الكورزيز هذاك ال cartilage is gone، فاهم؟ هذاك he has to seek medical advice. لازم يروح يشوف ال professeur، MRI. He has to. وثانيت الى باباك ولا يماك ولا خوك ولا وليدك عنده blocage وكدايا، كي تحبوا تعاونوه، واش درنا اليوم؟ حطوا مخده تحت كرشو، راك فاهم؟ راك فاهم شاكر؟ باش تخلي la colonne vertébrale souple، ما تغلقهاش، خاطر لو كان تنغلق ما يجي نوض لو جا ومن بعد لازم له تشكا و et cetera et cetera. Donc هذه هي. كما قلنا قبيلات، كاش مشكل ولا عيطونا باش تمام. خاوتنا، رانا درنا دوكا lower back. La prochaine fois, إن شاء الله, qu'est-ce qu'on va faire؟ On va faire le genou, on va faire le shoulders. تبعونا. C'est هادوما c'est كما نقول لك c'est des conseils لله سبيل الله، c'est des conseils professionnels، c'est des conseils اللي كما نقول لك l'expérience تاعو، c'est un professionnel، je suis un professionnel في des études supérieures، l'université كلش. دوكا رانا نبارطاجيو ال knowledge اللي عندنا، وحاجه اللي ما فهمتوهاش عاودوها لنا نفهموها لكم، وحاجه اللي par exemple تبحرتوا فيها ولا حاجة قولوا لنا ونعاونوكم. وتفكروا تفكروا تفكروا، هذا كامل من الشفاء من عند ربي سبحانه، ماشي يدينا ما والو، حنا رانا سبه، الشفاء من عند ربي. خاوتنا، سلام ونشوفكم la prochaine. سلام.